إليك ثلاثة من أخطر وأقوى الكلاب في العالم، قوتها ستجعلك تندهش. رقم ثلاثة، الروتوايلر، يعرف بقوته الهائلة وشجاعته الكبيرة، يمتلك جسدا قويا وفكا شديد القوة مما يجعله من أشهر كلاب الحراسة في العالم. رقم اثنان، البيت بول، يعد من أكثر الكلاب قوة وشجاعة، يتميز بعضلاته القوية وسرعته وثقته العالية، ولهذا يعتبر من أكثر السلالات شهرة في العالم. قبل مشاهدة الأخير، إذا كنت إنسانا جيدا فقم بالإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة، فقط الأشخاص الجيدون يفعلون ذلك. رقم واحد، كين كورسو، كلب ضخم وقوي للغاية، ويشتهر بقدرته الكبيرة على الحراسة وحماية عائلته. قوته وهيبته تجعلانه من أكثر الكلاب إثارة للإعجاب.